طيب قول لي شو بدك اعمل؟ بس قول لي شو بدك اعمل.